حرب عالمية ثالثة على الأبواب. إعلان صيني صادم ومفاجئ تصدر صفحات صحف بكين الرسمية، فالحرب الكونية المقبلة ستندلع بأي وقت، ومنطلقها بحر الصين وغزو تايوان لتعم الكرة الأرضية وربما تدمرها. التنين الصيني لم يكتف بإعلان قرب الحرب الكارثية، بل أبدى استعداده واستعرض قوته لخوضها بوجه الولايات المتحدة وحلفائها. أما وزير دفاع الصين وفانخا كان أكثر تحديداً بإعلان عام انطلاق شرارة الحرب الكونية، فبحسب الوزير الصيني سيكون لدى بكين القدرة الكاملة لغزو تايوان بحلول 2025. ورغم أن الصين قادرة الآن على محو تايوان عن الخارطة، لكن العدة يجب ألا تكون لتايوان الصغيرة، بل للتحالف الغربي الذي يدعمها بقيادة أمريكا. كل هذا الوعيد لم يعد مجرد تصريحات ترضي غرور بكين وتهدئ من روع أمريكا، فبعض المحظور قد وقع، ما ينبئ ببدء الانزلاق نحو الحرب الكارثية، حيث نفذت الصين أكبر توغل لها في أجواء تايوان منذ سنين عبر اختراق نحو 150 طائرة المجال الجوي لدولة تايوان، كنوع من الانتقام من الولايات المتحدة الأمريكية وأستراليا وبريطانيا، عقب تشكيل حلف بين الدول الثلاث ترى فيه بكين استهدافاً مباشراً لها. بدأ بصفقات غواصات نووية، وربما سينتهي بإعلان حرب على الصين، ما حدا بأمريكا وبريطانيا رد تحية الحرب بأكثر رعباً منها بإرسال حاملة الطائرات البريطانية الملكة إليزابيث نحو بحر الفلبين في تدريب مشترك مع حاملتين أمريكيتين، رونالد ريغان وكارل فينسون، وحاملة الطائرات الهليكوبتر جيس اي سي فخو ثيوسيديدز. في الوقت الذي ترى تايوان في نفسها أولى ضحايا أي حرب عالمية مقبلة، لم تجد بدا من تخويف الصين وتذكيرها بالعواقب الكارثية لغزوها، حتى أن تايوان توجهت برسالة عاجلة إلى أستراليا، ولسان حالها يقول: إن غزتنا الصين اليوم فغدا دوركم، فأرسلوا قوتكم نحونا لترهيب الصين. ليبدو أن الصراع المشتعل منذ أعوام كنار تحت الرماد، وخطر نشوب حرب منطلقها جنوب الصين أو حول تايوان أو في جزر سينكاكو اليابانية أو حتى بين الصين والهند، بطريقه إلى انفجار لم يخفف منه اتصال الرئيس الأمريكي جو بايدن مع شي جين يانغ الرئيس الصيني لمحاولة التأكيد على الامتثال لاتفاق تايوان المبرم بينهما، بما فيها تجريم اختراق أجوائها. إلا أن الصين التي تنفذ منذ سنين مضايقات عسكرية لا هوادة فيها ضد تايوان، يبدو أنها اتخذت قرارها اليوم بالتصعيد وصولا إلى صراع جعل فكرة اندلاع حرب نووية بين الولايات المتحدة وروسيا من الماضي، مع بروز صراع الصين مع الغرب على رأسه أمريكا كأخطر أزمة قد تضرب الأرض بعد الحرب العالمية الثانية، خاصة وأن الجانبين قد يواجهان بحسب مؤرخين الوقوع في فخ ثيوسيديدز، وهو مصطلح يستخدم للإشارة إلى حتمية الحرب عندما تحل قوة عالمية جديدة محل قوة موجودة. وهنا تتم الإشارة وفق توازنات القوة العسكرية والاقتصادية أن الصين بطريقها لإزاحة أمريكا عن سيادة الكوكب كونها القوة العظمى فيه. فوفقاً لهذا المفهوم العائد للعصور القديمة، تسبب صعود أثينا في القرن الخامس قبل الميلاد والخوف الذي بات لدى أسبرطة من القوة الجديدة بحرب طاحنة كان لا مفر منها بين المدينتين، ما يضع العالم الآن على فوهة بركان ساخن يوشك على الاشتعال والانفجار. استراتيجيات ما قبل الفناء. في وقت بات من المؤكد أن أي حرب عالمية ثالثة ستستخدم فيها القوى المتحاربة الأسلحة النووية التي ستنهي العالم، تنتهج الصين والولايات المتحدة ومن خلفها دول الغرب استراتيجيات محددة للبناء والاستعداد لهذه الحرب، إذ لم يتوقف الجيش الصيني عن بناء قوته الضاربة تحضيراً لمواجهة عسكرية محتملة وقريبة قد تتطور لحرب عالمية منطلقها بحر الصين وغرب المحيط الهادئ، من خلال تحديد عدد من عناصر التسلح تركز عليها الصين في إطار استراتيجية الردع ومعالجة الخلل في الميزان العسكري مع الولايات المتحدة،
حيث ركزت الصين على تكثيف وتحسين مجمعات الصواريخ الباليستية والصواريخ المجنحة المضادة للسفن، بهدف إمطار القواعد الجوية والعسكرية الأمريكية المنشورة في كوريا الجنوبية واليابان وتايوان وغوام والمحيط الهادئ والهندي، مع تحديث وترقية أسطول غواصاتها التقليدية والعاملة بالدفع النووي الهجومية والباليستية. كما تزيد الصين بشكل مضطرد أعداد حاملات الطائرات ومدمرات الصواريخ الموجهة وفرطقات الدفاع الصاروخي والمدافع الكهرومغناطيسية، بهدف تحطيم الطائرات الأمريكية على الأرض وفرض السيادة الجوية الصينية على سماء المعركة، إضافة للتطوير المستمر لأسلحة الضرب السريعة التي تزيد وترفع من قدرات الجيش الصيني على القتال بشراسة في عمق المياه الزرقاء العميقة، بعيداً عن مراكزه وقواعده ومطاراته الرئيسية وعناصره اللوجستية المنشورة أرضاً، في استعداد مسبق لتطور أي صراع لحرب عالمية تتطلب القتال بعيداً عن الحدود، وهو ما يناسب مهام وأدوار البحريات العظمى. كما وضعت الصين استراتيجيات تحديث ترمي إلى تحويل البحرية الصينية إلى بحرية عظمى ذات قدرة قتالية عالية، ما يشير إلى أن الصين نجحت بخلق وبناء قدرة تسليحية ضاربة قادرة على منع وصول الأمريكيين إلى حدود البر الصيني، مع خلق مناطق محرمة ومناطق منع وصول على الأمريكيين وحلفائهم الذين لم يألوا جهداً أيضاً بالاستعداد للحرب المقبلة مع الصين، إذ تبين الخطوات التكتيكية والاستراتيجية التي اعتمدها الجيش الأمريكي محاولته التكيف السريع مع القدرات العسكرية الجديدة للجيش الصيني، ما يمكن جيوش أمريكا وحلفائها من خوض حرب تقليدية أو حرب نووية شاملة، سواء مع الصين منفردة أو في حال شاركت لجانبيها روسيا التي يعتقد الغرب أنها ستسارع إلى نجدة حليفتها. وجراء هذه المخاوف أطلقت واشنطن استراتيجية عسكرية مضادة لاستراتيجية الصين الخاصة بمنع الوصول وخلق المناطق المحرمة تحت اسم استراتيجية الولوج أو النفاذ التشغيلي المشترك، بهدف تمكين القوات الأمريكية من تحطيم الجهود العسكرية الصينية عبر ضربات دقيقة وموجهة لمطارات وقواعد الصين الرئيسية، مع دعم قدرات بعض بلدان شرق آسيا كاليابان وكوريا الجنوبية وفيتنام، من أجل مواجهة الصين التي تطمع في السيطرة على ثروات بحر الصين. وأنت برأيك في حال اندلعت حرب عالمية ثالثة، هل يهم لمن ستكون الغلبة أم أن دمار الكوكب سيخرج الجميع مغلوبين وربما منقرضين؟